ازيك يا فريد؟ بصوا يا هنا، الباشا موجود في المكان ده. مهرب الليل جاي لحد عندي ولوحدها. مش خايفة يا مهرة؟ مش خايفة. بعدين ده المكان الوحيد اللي انت بتجيه من غير رجالتك. رجالتي؟ على اساس ايه؟ وانا لو فكرت اذيكي ولا اقتلك احتاج رجالتي؟ ليه لا مؤاخذة؟ رايح احارب؟ واضح انك ما تعرفنيش كويس. بس انت يعني لو كنت عايز تقتلني ما كنتش حبستني. ضحكت عليا وغشيتيني ليه؟ انا ولا غشيتك ولا كدبت عليك يا زدان. ولا حبيتيني؟ مش بإيدي. خلاص يا مهرة قولي عايزة ايه؟ انت جربت تاخدني بالعافية وتأكدت ان انا مش كده، ولا باجي بالعافية ولا بالفلوس. وبعد الحبسة اللي انت حبستهاني دي مش هيتقفل علينا باب تاني، ولو فكرت ان انت تاخدني تاني يا زدان هتاخدني ميتة. ولا تنسوا الفضل بينكم. اتفضل يا فندم. شكرا. اتفضل يا فندم. مبروك الطلاق يا مهرة. يا رب تكوني كده مرتاحة. إذنك. زيدان. خير. دي كل الألمازات اللي انت جبتها لي من ساعة ما اتجوزنا، ما بقوش من حقي دلوقتي. دول هدية ليك يا مهرة. لو سمحت خدهم.